قادرني الزبي، ماشي خاطرش واعر ولا خاطرش كذا، parce que انسان courageux في عقله، هضره قحبه ما هضرها، تسمى ربحت المحبة تاع الناس، ما ربحتش الشهرة، فهمت؟ انا ماشي ميرندا ولا الزبي مهبول، فهمت؟ parce que الشهرة سهلة، جيب باجيجا la Coupole يعمر ربها، جيب ميرندا ل5 juillet يعمر ربو، الشهرة سهلة، محبة الناس اللي واعرة يا الزبي، فهمت؟ انا ما ربحتش الشهرة، انا ربحت محبة الناس. كاين خوشه يا اخي، على بالي تحسدوا الزبي. واللي ما عجبوش الحال كيف كيف يدز معاهم. Normalement كريسي فتاتي وينهم دايرينهم، بالك نروحو نشوفوهم كاش ماتش نروحو نشوفوه demi-finale ولا. واسمك عيطت لك ما رفدتيش، ومن بعد تسقسيني وينك واش راك ça va، تمنيكي بيا. زبي مازالت الناس تحكي ب les messages. هادي الشهر ما نعرفهاش، c'est la première fois يديروها، ما على باليش يتناكو. الجزائر راهم يجيبوا في تبون العزيز او يقوي لنا في الاقتصاد تاعنا directement، دوك نولوا قوة اقليمية صح ماشي 8. شوفوا واش قلت لكم. هي الفرج ياتي خويا، صبرنا بزاف ودوك ربي يفرج علينا. ولاد القحاب هما اللي معطلين علينا، باش ديرها مليح في بالك، فهمت؟ ولاد القحاب هما اللي معطلينها علينا. شتا ما صبتش والزبي ماشي العرا والنيك والزينة، لا لا خويا لا لا، هذا في العالم كاع كاين الزينة وكاين النيك، ما تحشوهالناش. الزبي تبنيكو بين هنايا، تحصلوا في les tiktokers، تحصلوا في القحاب، مازالكم تحصلوا في القحاب يا ولاد القحاب، ماشي القحاب. انا هادي sujet جديد انا نهضر فيه، فهمت؟ ماشي problème في القحاب وفي اللي يعطي وفي الزينة وفي اللواطين، problème في قلوبكم الزبي، ما تمنيكوش بينا. النيك كاين partout وكاع الناس مفرج عليها ربي، d'accord؟ تحصلوش في الزينة والنيك ولاد القحاب، من بكري كاينين هاد العفايس وربي مفرج علينا، d'accord؟ ولاد القحاب في قلبهم عيانين، منيكوش بينا تحصلوا في القحاب، تحسدوا غير الناس في الشهوة يا الزبي، تحسدوا غير الناس في الشهوة، هذا ما كان الزبي. واحد ما يقول لكم هاد الهضرة صح، واحد ما يقول لكم، واحد ما يتجرأ يروح يا اختي وقعد نستنى فيك. هاد زعبل اللي بتراميها لنا، فهمت؟ اسمعها من عندي خويا، ماشي ال problème في النيك، وماشي ال problème في القحاب، وماشي ال problème في النقوشه، ما تحصلوش في هاد العفايس. في الامريكان كاين نقوشه، في الالمان كاين نقوشه، في فرنسا كاين القحاب، في دبي كاين القحاب، partout كاين القحاب، partout كاين النيك، partout كاين الزينة يا الزبي. ما تحصلوش في هاد العفايس، ما تكونكمش منافقين يا الزبي، problème في قلوبكم يا الزبي، عطايين يا الزبي، سراقين، حسادين، بغضيين، عطايين. هاي ليك علاش رانا بلاش تا ورانا هكذا الزبي. قحاب يحصلوا في القحاب، ولاد القحاب هما اللي ناكونا ماشي القحاب. حصلوا غير في الزينة والنيك والحفافات والزبي، حسدتوهم يا النمي. حصلوا غير في صحاب كباريات، صحاب تيك توك، لي كماك ماشي هما يا الزبي. مانيش نديفوندي عليهم بصح ماشي هما. عطاي انت قلبك الزبي، خوك ما تحبوش، فاميلتك ما تحبهاش، مرتك الزبي ما تحبهاش. حوس ربي يفرج على زبنا، خداعين ولاد القحاب. منيكو بينا يا الزبي، يخدعوا يربوا زبي يحصلوا في النيك. منيك بيا انايا بيكم غير الشهوة يا الزبي، جايبينها غير مور الشهوة والخلوي، عطايين الزبي. problème في الصاحيين ولاد القحاب شي كاع. كدي ايدي ديرها في ال four، طيبها وطلقها في تيك توك. زبي غير يكذبوا يا قحبه، غير يكذبوا، حصلوا غير في العفايس اللي ما عندهم حتى معنى يا الزبي. العالم كاع فيه النيك، العالم فيه اللي واط، العالم كاع الزبي، كاع العالم فيه هاد العفايس من بكري. يشوفوا واحد يشطح في تيك توك على جالك ما صبتش الشتا، شتوني يماك ماشي. حصل في القحاب يا العطايه، حصل في قلبك يا النقش، يا اللي تضل تتبع في العباد. يعجبكمش هاد الهضرة، على بالي بلي ما تعجبكمش. هادي هي الهضرة، هادي هي la vérité، هاي la vérité. جايبينها غير مور صحاب الشهوة يا خو والله. شوفوا واحد ترفه يحسدوه، شوفوا واحد تهنى يحسدوه، شوفوا مع مدام مازال. حسدك. ها مليك العفايس تاع رجال وما صبتش الشتا، الحسد، الغيره، السحور، البغض. ها مليك العفايس تاع اليوم ينقصوا لنا في الرزق والزبي. ماشي الزينة النقش. ودوك راح يأولوا كلامي يقول لك كريزة يشجع في الفاحشة. زبي ماشي نتوما اللي نقول شي زبي حسادين ويحصلوا في صحاب الشهوة. انا كي نهضر نخليك تسمع يا نقش، فهمت؟ كتب ياقي وكتب ضرب تيك توك، كتب واش حبيت، انا المهم خليك تسمع يا النقش، تجي تسمع الحقيقة. هذه بداتها نفاق، مريح تسمعني وتقطع كيفية، هذا نفاق. كامل عندنا يد فيها، اي والله يحصلوا غير في عرض الشهوة ميمي، فاهم؟ parce que هما ما يقدروش الشهوة، كان يقدروا لو كان منا كاين الدنيا يا زبي. حلابين عطايين ما يعرفوش يهضروا، ما يعرفوش يلبسوا، بدراهمهم وما يحلبوهمش. هاي لك علاه ما نحبسش هذا اللي يدي، تقعد غير تتعاود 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 باش تدخل في الريصان. انا نكتنيكم vraiment ما تحبس صح. على بالي بابا، على بالي اشياء مازال باش نولي، مازال صبر يقل صوالحين باش نولي ما نحبش كيما مداري ان شاء الله بربي. يوم عجبوك تاع الشهوة لا بيت تهضر، راهي تعطي يا القحبه. ما نكتلكش راسك انا، تلاك اخرج من ال live. حوسوا ليك قال لي سيدي لا درت accident سيدير putain de merde في راسك ان شاء الله. لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. حنا عندنا اليقين، ما كاين نطيحوا كدا، بصح قلبنا عامر بالايمان. عباك هما هكذا، شوف كان نغلق طوا يقادروني شوية هكذا، نفتح طوا يغيروا، دايرين هكذا العيبه تاع الزبي هذوك السيرين. شو نغلق طوا نعاود نهبطها هكذا هكذا normal، هكذا نيكمو يحبوني، قلت بالكم في الكيوكيو بالكم في زبي، راك شايف هكذا يحبوك. اصبر نزيد نيك ال qualité، نيك ال qualité noir et blanc ولا شعب الزبي هكذا هكذا مقوده، لازم نيك qualité مقوده كاع، شايف؟ لازم نيك كاش فلتر مقود، غلق طوا هكذا يشتوك الزبي الميزيريه يشتيك. تفتح تشون يما تطوى دير هكذا، يشوفوا الشميسه دخلت لك، يشوفوك سعيد، هي الزبي قودي لنا العيبه ديال ربا يكمو غير مهابل، نعرفهم مليح. نقص ولاد القحاب ما نقصش ثارو.